السلام عليكم. غتشوفوا معايا هذا الفيديو هذا اللي استهزأ بجميع المغاربة. علاش؟ لانهم شوفوا الاعلام ديال السنغال حاطين الخريطة مبتوره، وغتسمعوا معايا الفيديو اش كيقولوا. وهذا الشيء هذا رابحين زعما، كون كانوا ما ربحوش ما عرفتش غيديروا. سيتو الخير ديال المغرب، صيفط لكم les couches، صيفط لكم الخضرة، صيفط لكم الفواكه، كلشي كيجيكم من المغرب. سمعوا بعد الاعلام وعاد نرجعوا نهضروا. سمعوا. Moom mooy meilleur joueur ba CAN bi commencé ba tey. Alors ban jàng daal di def par rapport sur la forme de ces blessures yi nga xam ni itam am na dernière minute daal di koy changé ak ki nga xam ne moo di justement Mendy? Waaw, effectivement, tey ñun ñëpp bi ñu voilà donc jotee info. المهم قال لك الاعلام السي، الا ما كملوش الفيديو نكمل لكم. قال لك الاعلام باللي انهم غيديروا واحد النهار ديال العطلة وحاطين الخريطة بالعاني مبتوره باش زعما استفزازا للمغاربة. نهار ديال العطلة عندكم كتصنعوا الصواريخ، كتصنعوا F 16. كان المغرب اللي كيصيفط لكم الفواكه وصيفط لكم في ال dessert، وصيفط لكم في les couches والحليب وكل شيء. واش كديروا داك الاستهزاء ديالكم على المغرب؟ فين توصلوا للمغرب؟ شوفوا واش درتوا عباد الله. الطلبة اللي كيقراو عندهم شدوهم واحتجزوهم. شوفوا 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 معايا الفيديو. ماشي مازال ما تماركاش اصاحبي، يا ربي السلام. يلا غيتضرب، يلا غيتضرب، يلا غيتضرب، يلا غيتضرب. يا ربي زقل اخويا، يا ربي زقلها، يا ربي زقلها، يا ربي، يا ربي. ساكن شداهم الخلعة، شداهم الخلعة، ولاو كيطلبوا الله ما يماركيش. وانا براسي كنقول دابا الحمد لله ملي ما ماركاش، لان الله سبحانه وتعالى عارف باللي ان هادوك غطر لهم شي حاجة راه يقدروا يخصفوها لهم. هرسوا لهم المحلات ديالهم، خسروا لهم الناس اللي عندهم التجارة، خسروا لهم جميع التجارات ديالهم وشدوهم احتجزوهم، بغا يقتلوهم. قال لهم الا تماركا البيلانتي غادي نقتلوكم. اش من شعب هذا؟ اش من قارة سوداء؟ القارة السوداء كما كيقولوا عليهم الطاليان، قارة سوداء هذه. المغرب كيعطيهم والخيرات وعايشين من الخيرات ديال المغرب. النص ديال افريقيا عايش من الخيرات ديال المغرب. الله يرحم حسن الثاني، حتى هو اللي قال لك السنغال خوتنا، ولكن ما جاش يشوف هاد المصائب دابا اللي كيديروه في الجزائر. كتحكم فيهم 100%، الجزائر كتحكم فيهم. راه شتي راه المدرب راه عنده سميتو، المدرب عنده المساعد ديالو جزائري، ملي بغاو اتصل به، ما عرفتش شكون اللي اتصل بداك المساعد ديالو اللي هو جزائري، من تما قال لي صافي خرجوا من الماتش 100%. شنو القريحه خرج الريحة، قال لي خرجوا من الماتش. مصيبة كحلة، والله يسا مصيبة كحلة مع هاد القوم، هاد القارة السوداء. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وما تنساش تابوناو، اللي ما تابوناش تابونا في القناة الاخوان باش تدعمونا دفاعا عن الوطن المغربي. وتبقى الاسود اسود والكلاب كلاب.